بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم جوزا. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. فضيلة الشيخ مولانا منير أحمد قاسمي حفظكم الله وأكرمكم في الدارين قال: أخبرنا والد الشيخ بشير أحمد الصديقي قاسمي رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ شيخ الإسلام حسين المدني، عن فضيلة الشيخ شيخ الهند محمود الحسن الديوبندي، عن الشيخين الجليلين الكريمين، عن الشيخ العلامة قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوتبي، عن الشيخين مولانا خليل أحمد السهار النوري محشي البخاري، عن العارف بالله شيخ عبد الغني المجددي، عن مولانا الإمام الحجة شيخ محمد إسحاق الدهلبي، عن الشيخ عبد العزيز الدهلبي، عن العارف بالله شيخ ولي الله أحمد بن عبد الرحيم النقشبندي قال: أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي قال: أخبرنا والد الشيخ إبراهيم الكردي قال: قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال: أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس المنشابي قال: أخبرنا الشيخ محمد بن أحمد الرملي عن الشيخ زكريا بن محمد أبي يحيى الأنصاري قال: قرأت على الشيخ الحافظ الحجة أحمد بن علي بن الحجر الأسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أحمد بن أبي طالب عن الشيخ سراج الحسين المبارك عن الشيخ عبد الأول عيسى بن الهربي عن الشيخ عبد الرحمن بن مظفر الداودي عن الشيخ محمد عبد الله بن أحمد الصلقسي عن الشيخ أبي عبد الله بن محمد يوسف الفربري عن الإمام الجليل الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل ابن إبراهيم بن مغيرة بن مخزومة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى متعنا الله بفيوزهم وعلومهم آمين. قال: حدثنا أحمد بن مشكاب قال: حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أجمعين قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.